العلاجيه. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على التغذيه وامراض الكلي، سواء الناس اللي عندهم مشاكل على مستوى الكليه يلا في البدايه ديالها او للناس اللي وصلوا لمرحله ديال التصفيه. فاليوم هذا هو الموضوع ديالنا ان شاء الله اليوم من خلال البرنامج صحه وسلامه رفقه طبعا الاخصائي في التغذيه الصحيه والحميه العلاجيه الاستاذ محمد الحليمي، اللي كيكون عندنا موعد معاه كل يوم خميس ويوم الجمعه باش كيفيدنا بالكثير من النصائح والمعلومات وكيجاوب على كل تساؤلاتكم. ارقام التواصل معنا هي 0522 46 72 50 51 او 52 او 05 22 43 0009. تواصلوا معنا كذلك عن طريق الرقم 5080 كتبعتوا بكلمه صحه SAHA مرفوقه بالسؤال ديالكم للرقم 5080 وثمن SMS هو 7 درهم مع احتساب الرسوم. رجعنا على مد غاديو دائما الاذاعه القريبه منكم باش كنرحبوا بكل الاوفياء في حلقه اليوم من برنامج صحه وسلامه. شرنا في بدايه الحلقه انه اليوم موضوعنا على التغذيه وامراض الكلي رفقه الاخصائي في التغذيه الصحيه والحميه العلاجيه الاستاذ محمد الحليمي. مرحبا بكل اسئلتكم. ارقام التواصل معنا هي 05 22 46 72 50 51 او 52 او 05 22 43 0009 او عن طريق رقم 5080. كنذكركم فقط انه في اول اس ام اس اللي غادي تبعتوا به ما تنسوش تكتبوا كلمه صحه SAHA مرفوقه بالسؤال ديالكم كتبعتوهم للرقم 5080 وثمن الاس ام اس هو 7 درهم مع احتساب الرسوم. طبعا الاستاذ محمد الحليمي الاخصائي في التغذيه الصحيه والحميه العلاجيه هو معنا على الخط. صباح الخير واهلا بك استاذ محمد الحليمي. تحية لك اختي عفاف وتحية لفريق العمل وتحية للمستمعين الكرام وصباح الصحة والسلامة للجميع ان شاء الله. يا ربي ان شاء الله. شكرا لك استاذ محمد الحليمي. دائما لما كنتكلموا على النظام الغذائي اللي كيكون صحي ومتوازن يعني كنلاحظوا انه في اغلب المواضيع ديال الصحه اللي كنطرقوا ليها دائما التغذيه كتكون حاضره، واليوم ما بقيناش كنتكلموا عليها فقط غير الانسان باش كيعيش حياه اللي صحيه ونوعا ما يعني كيتفادى الكثير من المشاكل الصحيه، وانما كنتكلموا على التغذيه كعلاج كيكون مصاحب لكثير من الامراض. منها اليوم الموضوع اللي احنا اختاريناه كمشكل صحي اللي هو الامراض ديال الكلي. نعم. لاي حد التغذيه كذلك كتلعب دور مهم جدا بالنسبه لهاد الناس اللي كيعانيوا من هذا المشكل الصحي الاستاذ محمد الحليمي. نعم اكيد لما كنتحدثوا على التغذية وهو اللي غنتحدثوا عليه هو الشق الغذائي، والمشكل ماشي غير التغذية بصفة عامة ولكن الشق الحسابي في التغذية، بحال مثلا مرضى السكري ولا مرضى مثلا النقرس ولا المرضى اللي عندهم القصور الكلوي ولا اللي عندهم امراض الكلى. يعني كاين واحد الحسابات دقيقة اللي غادي نشوفوها فيما يخص النظام الغذائي اللي كنعطيوه لهاد الناس. الوغ بالنسبه للكليه كلشي كيعرف الكليه لما كيكون عندنا عيد الاضحى كلشي كيشوف الكليه بالنسبه للخروف معروفه نفس الشكل نفس الوظيفه اللي عند الخروف، الشكل ديالها باش الانسان يقرب شويه من الشكل الصوره ديالها هي اللي عند الانسان. الله سبحانه وتعالى عطاه واحد الزوج ديال هذه الكليه هذه اللي كتسموا الكليتين. لما الله سبحانه وتعالى قال لنا والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان. شوف الله سبحانه وتعالى عطانا الميزان في الحياه، الميزان في القانون. تخيل واحد مساله جميله جدا، جامعه امريكيه كليه الطب وكليه القانون وضع آية قرآنية في المدخل ديال الكلية. هذا الشيء إن دل على شيء إنما يدل على أن القرآن الكريم هو يجب أن نستوحي منه والسنة جميع العلوم. ألوغ بالنسبة للكلية العظمة الخالق أين تتجلى، والناس غادي نعطيهم واحد الصورة باش نشوفوا تجلي عظمة الخالق في الكلية. شوف سبحان الله داك العضو اللي كيبان لنا صغير ربما أقل من كفة اليد، شوف الدور ديالو كبير جدا. هذه اللحظة ديال التأمل مفادها أن الله سبحانه وتعالى أحسن كل شيء خلقه. الوغ الإنسان لما كيمشي لا قدر الله مع شي واحد من العائلة ديالو كيدير مثلا دياليز ولا كيدير تصفية الدم وكيمشي معاه لذاك السونتر ديال الدياليز، كيشوف هذيك الآلة هذيك الماشين داك الآلة اللي كتكون حدا الشخص، كنشوفوا قداش الحجم ديالها، هذاك صنع بشري. ولما كنشوفوا الكلية ديال الإنسان هذاك خلق إلهي. شوف الله سبحانه وتعالى الإنسان مهما وصل مستحيل أنه يوصل للخلق ديال الله سبحانه وتعالى. هادشي كنلاحظوا منه وفيه واحد الإعجاز. علاش كنقولوا هادشي؟ كنقولوه باش كنقولوا للناس عافاكم راه النظام الغذائي ونمط العيش هو أساس كيفاش نحافظوا على الاعضاء ديالنا جميع الاعضاء ومنها الكليه. علاش؟ لان الكليه باللغه الدارجه ديالنا هي الصفايه ديال الجسم، هي اللي كتصفي لنا الجسم من داك السموم الزائده، هي اللي كتحكم لنا في الضغط الدموي، هي اللي كتحكم في معدلات ديال المعادن اللي منها الصوديوم والبوتاسيوم والفوسفور، هي اللي كتحكمنا واللي كتحكمنا في درجه في السوائل في جسم الانسان. وبالتالي الانسان الا مشات له الكليه وهو مازال على قيد الحياه
كتكون شويه ديال كيكون شويه ديال العذاب، وهذا الشيء كيلاحظوه الناس اللي كيعانيو من القصور الكلوي، وحتى العائله ديال هاد الناس اللي كيعانيو من القصور الكلوي. الوغ بالنسبه احنا عندنا مجتمعات تعيش داخل المجتمع ديالنا، مجتمع ديال الناس مرضى السكري خصنا نعطيهم وقتهم، مجتمع ديال القصور الكلوي خصنا نعطيهم وقتهم، وبالتالي هذه المجتمعات ما خصهاش واحد الا بغينا نقولوا العطف زايد، ولكن خصنا العمل، خصنا نشتغلوا معاهم واخا. الوغ بالنسبه للكليه قلنا احنا الدور ديالها دور كبير جدا لا يحصى في جسم الانسان. الوغ الناس باش يعرفوا درجة أن الكلية عندها درجات الكفاءة. اولا التشخيص باش الناس يعرفوا شنو الكليه ديالهم واش مشتغله مزيان ولا ما مشتغلاش. عندنا واحد التحليله كنديروها ديال جوج العناصر، كاينه واحد العنصر الاول كيتسمى الكرياتينين والعنصر الثاني كيتسمى اليوغي. اي انسان مشى اي لابوراتوار لا بالنسبه لي زوبيتو مثلا ديال الدوله ولا البريفي لابوراتوار بريفي، كتمشي عنده مثلا الطبيب مثلا خاصه مرضى السكري. علاش؟ لان من المضاعفات ديال المرض السكري ممكن انه يقيس في العروق الرقاق، منهم العينين منهم الكليتين. داكشي علاش ربما تلقى في هذاك التحاليل ديالو تلقى واحد المادتين يسمى الكرياتينين واليوغي. هاد المواد هذه هي اللي كتعطينا الكفاءة ديال الكلية. بالنسبة للكرياتينين خصو الناس يلقاو، بالنسبة للأنثى خصها تكون عندها ولا لافام خصها تكون عندها من 6 حتى ل 10 ملغ باغ لتر، والراجل خصو يكون عنده من 9 حتى ل 14 ملغ باغ لتر. اليوغي خصها تكون بين 0.15 و 0.45 غرام باغ لتر. يعني غير الناس اللي مشاو داروا التحاليل يطمئنوا راسهم قبل ما يسولوا اي واحد. الوغ بالنسبة للأمراض الكلية متعددة، منها حصوات والاسباب ديالها متعدده، منها بعض الامراض ذكرنا مرض السكري، كذلك بعض الفيروسات، كذلك بعض الادويه ونمط العيش. لان الكليه كما حنايا البشر عندنا اعداء وعندنا اصدقاء، كذلك الاعضاء ديالنا عندها اعداء. شنو معنات عدو؟ معنات انها لا تحبذ وتتجنب ان ذاك العدو يدخل لجسم الانسان، لكن لما كيدخل كضطر انها تتصرف معاه. وحنايا كنعطيو أغذية أعداء للكلية، وهي اللي غادي نشوفوها إن شاء الله. نعم. طيب نتواصل مع المستمعين الكرام، وأرقامنا دائما راه الإشارة 0522 46 72 50 51 أو 52 أو 0522 43 000. تسعود ما تنساوش كذلك عن طريق الرقم 5080 كتكتبوا كلمة صحة SAHA مرفوقة بالسؤال ديالكم وكتبعتوهم للرقم 5080. غادي ناخذوا أول مكالمة معنا على الخط كوثر من تطوان. صباح الخير كوثر. صباح الخير أختي تميض. كوثر معك عفاف ومعك الاخصائي التغذيه الصحي والحميه العلاجيه الاستاذ محمد الحليمي. مرحبا كوثر. تفضل. محمد. اهلا وسهلا. شنو سؤالك كوثر؟ قلت لك انا قلبي يحرقني، ما عرفتش علاش زعما كيحرقني، ما نعرف. كوثر شحال في العمر ديالك؟ خلق 88. نعم. قلت لي عندك مشكل على مستوى القلب ديالك كيحرقك. نعم. فاش كديري واحد المجهود ولا غير هكاك؟ لا دائما واخا ما كنعمل حتى حاجه. ما عمرك مشيتي عند اخصائي؟ لا عمري مشيت للطبيب مره. داكا غادي نجاوبك. داكا واخا نجاوبك ان شاء الله كوثر. شكرا لك تواصلتي معنا من تطوان. ولكن نمشيو ناخذوا ملكه هذه المره من اسفي، وما تنساوش موضوعنا اليوم على التغذيه وامراض الكلي. غادي ناخذوا ملكه معنا من اسفي. صباح الخير. اهلا وسهلا بك ملكه. صباح الخير الاخت عفاف. مرحبا بك. صباح الخير الدكتور. صباح الخير لالا. انا مريضه بالسكر. نعم. وعندي واحد الكلوه فيها الحجر. نعم. وبغيت نعرف شنو التغذيه خصني ناكل واش خصني ندير. هذا قالت لي يلا البدايه. نعم. لاله ملكه نعم. شحال في العمر ديالك لاله ملكه؟ 41. 41 سنه. وشحال تقريبا باش بان عندك المشكل ديال الكليه ديالك؟ دابا يلاه شي 6 شهور هذه. انا مشيت ندوز على السكر وقالها لي الطبيب. عندك في كليه وحده ولا فيهم بجوج؟ لا في وحده. ما قالكش شحال تقريبا الطول ديالها؟ لا ما قاليش حدو، قال لي راه عندك الحجر خصك كديري تحليله. داكا. واخا وعملتي انت هاد التحليله ولا مازال ملكه؟ التحليله عملتيها؟ نعم. عملتي التحليله اللي قال لك الطبيب ولا مازال؟ لا مازال. نعم. واخا نجاوبك ملكه. شكرا لك تواصلتي معنا من اسفي. نبداو بالسؤال ديال كوثر استاذ محمد الحلمي، ولو انه ماشي في الموضوع ولكن نجاوبوها. سولات على المشكل ديال داك الحرق، يعني عندها ولا الام على مستوى القلب ديالها؟ نعم. بالنسبه لالام القلب هي الاعراض متعدده،
كاين الناس مثلا اللي كيكون عندهم داك اللي بيك مثلا كيكون عنده واحد بحال الا واحد الابره كتنقزو. كاين الناس اللي كيكون عندهم مثلا فاش كيدير واحد المجهود بسيط كيولي يحرقوا قلبه، كيولي عنده. انا اولا ننصح السيده انها ما تحاولش انها تمشي تمارس الرياضه ولا دير شي حاجه اللي يقولوها للناس. اول حاجه تمشي هي زياره الطبيب، ويكون دائما يدعف تشخيص مهم جدا. تمشي عند اخصائي كارديو تشوف عنده المشكل ديالها، لان هاد مساله زياره الطبيب ما خصنا ما يكونش عندنا، ما تبقاش عندنا فوبيا منها. الوغ عندها مشكل تمشي تزور الطبيب ديالها ديك الساعه فاش يقول لها شنو عندها، لان امراض القلب كثيره جدا. حنايا مثلا يجي عندك الشخص يقول لك انا عندي مرض مثلا في القلب، ما يمكنش تتعامل معاه الا ما عطاكش الدياغنوستيك يكون اكزاكت، يعني شنو الباثولوجي بالضبط، شنو المرض بالضبط. ديك الساعه كنتصرفوا معاه. ما ضروري انها تمشي عند اخصائي كارديولوج باش انها تعرف المشكل ديالها. وهذه المساله نحيدوها من العدد ديالنا، نوليو الى وقع عندنا مشكل ما ننتظروش، لان دائما كنقولوا حنا الكشف المبكر مهم جدا، ماشي غير في السرطان، في جميع الامراض. بالنسبه لملكه، وحتى ملكه انا سولتها واستغربت من هذا الامر استاذ محمد الحليمي، لانه الطبيب يعني كان فقط مثلا افتراض انه عندها مشكل على مستوى الكليه ديالها تقدر تقاس بالحجر، وقالت انه طلب واحد التحليله، لما سولتها واش عملت التحليله قالت لحد الان مازال ما عملتهاش. نعم هذا مشكل كبير جدا. ما عرفتش انا حنا كتكون عندنا ذاك الخوف والتخوف من هذه التحاليل الطبيه. راه الانسان خصو يكون عندنا واحد التحاليل دوريه، دائما كنقولها انايا تحاليل دوريه بدون ما يكون عندنا مرض، بدون ما يكون عندنا مشكل. فما بالك المشكل كيعطينا المشكل والطبيب كيعطيك بان عندك مشكل خاصك دير واحد التحليله. الا كان مثلا انسان ما لا قدر الله مثلا ولا كان انسان ما في حالتوش اييه، ولكن ممكن يدير واحد المجهود، لان هذه مساله ديال الصحه ولا يمكن العبث بالصحه. الوغ عطاها التحليله ديالها، لان مرضى السكري قلت انا في الاول الحلقه معرضين بارمي لي كومبليكاسيون اللي عندهم هاد لي نيفروباتي، هاد المشاكل ديال على مستوى الكليتين. وبالتالي هي اولا عندها مرض السكري، يعني عارفه بانها يمكن يكون عندها احتمال كبير انه يكون عندها مشاكل، ومازال كتسنى ما كتمشيش دير التحليله ديالها. الوغ ماشي حنا كنخوفوها، ولكن عطاها دير التحليله. انا الناس مرضى السكري ديما بارمي الحاجات اللي كيكونوا عندهم التحاليل ديال الكليتين باش كيشوفوا الكفاءه ديال الكليتين. وبالتالي الحصوات ديال الكليه هي في السن ديالها كنعرفوا حنا ما بعد سن الامل كتكون احتمالات كبيره ان الانسان يدير حصوات في الكليه، لكن حصوات في الكليه ماشي شي حاجه كبيره، مي خاصها دير التحليله ديالها باش انها تشوف الكليتين واش كيشتغلوا مزيان ولا ما كيشتغلوش. وبالتالي اول حاجه غادي نقولها لها لا هي للاخت كوثر، عافاكم دابا انسان الا ما كان يعني مازال بلا فطور، دابا يمشي يدير التحليله ديالو، وديك الساعه فاش نعرفوا نتاكدوا شنو الحصوات ديال الكليه ونتاكدوا شحال الطول ديالها، ممكن ديك الساعه نديروا تدخل بالنسبه للنظام الغذائي اللي ممكن نعطيهم. نعم، وحنا غادي نرجعوا حديثنا اليوم غادي يكون على النظام الغذائي دائما بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل على مستوى الكليتين. معاك الاستاذ محمد الحليمي، اخصائي في التغذيه الصحيه والحميه العلاجيه، ومرحبا بكل اسئلتكم دائما 0522 46 72 50 51 او 52 او 0522 43 0009. غادي نبقاو مع فاصل اعلاني وراجعين مباشره من بعد، وخليكم معنا. الكليه هي عضو من الاعضاء الحيويه اللي كتلعب دور جد مهم في الجسم ديالنا، واللي هو التصفيه. وكيتعتبر الناس مرضى داء السكري من اكثر الاشخاص المعرضين لامراض الكلى، لذلك لازم يحرصوا على الفحوصات الدوريه باش كيتم التشخيص الصحيح والمبكر لاي مشكل ممكن انه يبان ولا يظهر على مستوى الكليتين ديالهم، اللي كنعرفوا من بعد الى تصابوا المعاناه اللي كتصيب هاد الناس، وماشي غير هما فقط وانما حتى الناس المحيطين ولا الاسره ديالهم. كانت هذه فقط نصيحه اليوم. ورجعنا في التواصل دائما مع كل اوفياء في حلقه اليوم من برنامجكم صحه وسلامه، دائما رفقه الاخصائي في التغذيه الصحيه والحميه العلاجيه الاستاذ محمد الحليمي، اللي هو معنا على الخط. وغادي نمشيو هذه المره باش نتواصلوا مع بشرى من مدينه مراكش. صباح الخير بشرى. مرحبا بك معنا بشرى. لا صباح مرحبا لاله بشرى. مع الصحه الحمد لله. مرحبا. الله يجازيك بخير، بعدا تتبردي لنا قلبنا في الاسئله. شكرا. كنبغيو نسولو بعدا. الله يجازيك بخير. شكرا لك. شكرا للاستاذ الحليمي. مرحبا بك. الله يطول عمرك سيدي والله يجازيك بخير. شكرا. الله يخليك. انا عندي كلوه فيها تشوه. نعم. ملي درت الراديو الكبير وديك الشيء قالوا لي ملي كنت صغيره طرالي لي هذا الشيء، واش حيت كانت جاتني التيفويد طرالي لي لها هكا ولا خلقيت بها ما عرفت. وما كتاديش الوظيفه ديالها بحال الاخرى اللي عندي صحيحه. واخا بشرى، ودابا كاين شي علاج اللي كتاخذيه ولا لا؟ كيعطيونا لنا شنو دابا المشكل اللي عندي فيها. نعم. الا ضربني البرد ولا الا تعبت كثرت الوقوف في الشقه وديك الشيء كيشدني الحرق ديالها.
عطاوني واحد السنيد كنشربو باش كيهدل لي الالم. ودرت هاد التحليله اللي قال الدكتور ديال لي الكرياتينين. بغيت انا نسول شحال من مره خصني نديرها في العام. نقول لك شنو لقيت فيها. واخا عطينا النتيجه. لي لقيت فيها 0.37 غرام بار لتر، والكرياتينين 9.0. ودايرين لي ما بين هذه ديال الكرياتينين ما بين من 6 حتى 13. وهذيك اللي ديال لي 0.37 كاين 0.15 0.5. هذيك على حسب لي رياكتيف ديال كل لابوراتوار، يعني كيكون واحد الفرق بسيط، ولكن داكشي سا ديبون على حسب اللابوراتوار، مي كيكون واحد الفرق بسيط ماشي بزاف. واستاذ الكلوه دابا اللي عندي صحيحه، ملي درت لها الراديو الكبير باش تبين لي بان هذيك عندي مريضه، قال لي عندي الحجم ديالها كبير. باش سبحان الله العظيم كتأدي الوظيفه ديالها والوظيفه الاخرى اللي ما خداماش. سبحان الله. ودابا الله يجازيك بخير هاد التحليله شحال من مره خصني نديرها. الله يطول عمرك. بارك الله فيك. شكرا لك بشرى، تواصلتي معنا من مراكش وعنينا عليك ان شاء الله. صباحك كذلك مبروك. باش نقدروا نجاوبوها استاذ محمد الحليمي، فربما هذه المساله ديال التشوه اللي كيكون على مستوى الكليه وعلى مستوى كذلك اعضاء اخرى في الجسم، كاين الناس اللي كنشوفوا انهم كيخلقوا بهم كيتزادوا معاهم. تمام. نعم تماما. هو التشوه الخلقي ممكن يكون، غير هي واحد المساله الكليه ولا لي غان باغمي سكون ابل حنا لي زورغان نوبل. شنو معنات لي زورغان نوبل؟ معنات الا وقع فيهم شي مشكل، مثلا قدر الله شي حادث ولا مثلا شي تشوه، ما كيبقى هكاك، ما كيتعوضوش تماما. هذا هو الديفينيسيون ديال واحد لورغان نوبل. وبالتالي هذا التشوه هذا الا كان واحد كما قالت الاخت فحوصات دوريه، تكون مراقبه دوريه، ممكن هي كتاخذ مثلا التريتمون ديالها وماشي شي مشكل كبير مقارنه مع الناس اللي كيديروا الدياليز. داكوغ. غير هي خصها كما كنقولوا بالدارجه ديالنا خصها تهلا في الكلوه الاخرى، تهلا فيها باش بنمط العيش بنمط التغذيه اللي غادي نشوفوه. يعني النمط مهم جدا. بالنسبه للتحاليل، بالنسبه لي انا التحاليل وخاصه في هذه المسائل اللي هي حساسه، التحاليل ما غاديش تاخذ منها بزاف. الوغ بالنسبه لي انايا نقدر نقول لها ديروا واحد كل شهرين من الاحسن، باش لان كل ما درت مثلا الا درتهم 4-5 المرات، يعني انا متاكد انها كتطمئن فاش كتشوف، لان التحاليل ديالنا تحاليل جيده لا بالنسبه لليوغي ولا بالنسبه للكرياتينين. يعني هي بعد المره حنا المغاربه كيجينا كما كنقولوا داك الوسواس ديال المرض، الوغ هي اشاك فوا حسات براسها سافا با ماشي هي هذيك تمشي دير التحليله. سا ديبون على حساب هي القناعه ديالها، لان اكيد انها فاش كدير التحاليل وتلقاهم عاديين النفسيه ديالها كتحسن وكتثق في راسها وكتعرف بان الكليتين ديالها راهم كيشتغلوا بواحد الشكل اللي هو جيد. لما انا كنوصيها وكنوصي جميع الناس دائما اقول عفاكم شتان بين الوقايه والعلاج، راه فرق كبير بين الوقايه والعلاج. مثلا نعطي غير مثال في العلاج، الناس اللي ما عندهمش مشكل في الكليتين ممكن خاصهم يشربوا الماء بواحد الشكل جيد. الناس اللي عندهم القصور الكلوي كيشربوا الماء بواحد النسبه دقيقه جدا. وهذا النقطه هي اللي غتشيلني انني نهضر على الاعداء ديال الكليتين. شنو هما الاعداء ديال الكليتين؟ اول عدو ديال الكليه هو الملح، خاصه الصوديوم، لان الملح كيتكون من NaCl. هذا الصوديوم هو العدو ديال الاول ديال الملح. والمغاربه عفاكم راه كتستهلكوا 3 ديال الاضعاف ديال الحاجيات ديال الملح. وكنا هضرنا في الحلقه ديال ارتفاع الضغط عفاكم، راه ماشي غير الملح، كاين من الناس اللي كيعرفوا كيصحابهم باللي كنهضروا على الصوديوم كنهضروا على اضافه الملح. الوغ الملح فين كاين في جميع المعلبات. علاش؟ لان الملح معروف عليه انه كونسيرفاتور، كيحفظ لنا الاغذيه. وبالتالي الا كنا نهضروا على الصوديوم ما كنهضروش على الملح. هذا خطا كيديروا حتى بعض الاخوان اللي كيعطيو بعض النصائح. الوغ الملح ماشي غير بوحدو، الوغ الملح فيه الصوديوم، ولكن حتى المواد المصنعه كلها بدون استثناء فيها الملح. داكوغ. الوغ العدو الثاني هما عفاكم واحد الفئه مهمه جدا، بغيت عافاكم هاد الناس هادو يكونوا كيتصنتوا لنا، هما الناس اللي كيتجهوا لذاك البروتينات من اجل بناء واحد ما يسمى بكمال الاجسام. اولا مصطلح خاطئ لان الكمال لله، وبالتالي الناس اللي كيتجهوا باش اجل انهم يكون عندهم واحد العضلات اللي هما ضخمه كيستعملوا ما يسمى بهذه البروتينات. وهاد البروتينات اولا المصدر ديالها كيكون مصدر مجهول، وغالبا 90% كتكون مصدر مجهول.
ثانيا كتكون نسبه بروتينات عاليه. الوغ الانسان شنو كيحتاج 1 غرام باغ كيلوغرام باغ جور من البروتينات. يعني انسان شخص عنده 70 كيلوغرام خاصو 70 غرام ديال البروتينات. 70 غرام ديال البروتينات الا خدا واحد الخبز في اليوم، الخبز الكامل اللي كناخذوه حنايا المغاربه، الا خدا واحد القطعه ديال مثلا ديال اللحم ولا ديال الدجاج ما يعادل 120 غرام، زائد واحد البيضه في اليوم، زائد واحد الكاس ديال الحليب، كياخذ ربما اكثر من الحاجيات ديالو. وبالتالي الناس هادو ما كيتجهوا لاستهلاك البروتينات. وانا اقول في منطقه خاصه الرباط والدار البيضاء، الناس اللي كيديروا ليمودياليز اللي شفتهم انا شخصيا هما من الناس الممارسين ديال هذه الرياضه هذه، وعافاكم ردوا البال لهذه المساله مهمه جدا. كذلك الناس اللي كيستهلكوا اللحوم بكثره، وقلت مرارا وتكرارا من الاضرار ديال اللحوم انها كترفع لنا الكوليسترول، انها كتعطينا الفوسفور، والفوسفور كنعرفوه اسيديفيون، يعني كيعطينا واحد الحموضه في الجسم. ولما كتكون هذه الحموضه كيكون عندنا هشاشه العظام. علاش؟ لانه الجسم كيقلب على التوازن بالنسبه لكونابير حنا ليكيليبر اسيد وبازيك، وبالتالي كيعطينا مشاكل زياده الى ارتفاع ارتفاع نسبه عاليه من البروتينات. والبروتينات كتعني بشكل مباشر الكليه، لان الكليه هي اللي كتعامل مع هذا البروتين. كذلك الناس اللي كيستهلكوا الحليب بكثره كيعطينا ما يسمى بالحصوات ديال الكليتين، وهذه مساله خطيره جدا. الحليب غذاء لكن ليس بغذاء يومي باش نستهلكوه بهذه الطريقه اللي هي هستيريه. والناس اللي ما كيشربوش الماء مزيان، بالاضافه الى الناس اللي كياخذوا بعض الادويه دائما نمشيو نقراو ونسولوا الناس اللي خدامين في الفارماسي، نسول الطبيب ديالي نقول له هذه الادويه هذه. ودائما كنقول انا الناس اللي كياخذوا الادويه شربوا معاهم الماء مزيان. علاش؟ لانه كيفيد جدا في نتخلصوا من خاصه المسائل اللي خاصه ما تبقاش في الجسم. واخيرا الناس اللي كيستعملوا المكملات الغذائيه بدون استشاره اخصائيين، هذا مساله خطيره جدا وممكن انها تعطينا مشاكل في الكليتين. نعم، شكرا على كل هذه المعلومات استاذ محمد الحليمي. وفقط للامانه معنا SMS من عند جمعه من قرسيف كتقول له لا يخطيك علينا يا استاذ محمد الحليمي، دائما كتفيدنا بكل نصائح وكنتسناو هذا الموعد معاك دائما. هذا واجب. معنا كذلك SMS من عند المستمعه كتقول انا التوأم ومازال في المرحله ديال النفاس، والراديو ما كيخطانيش، دائما حدا راسي وراس وليداتي باش كنستافد من ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله حياه جيده لها وللتوأم ديالها ان شاء الله. شكرا لك. نمشيو هاد المره باش نتواصلوا مع نبويه معنا على الخط من مدينه الدار البيضاء. صباح الخير نبويه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. كنشكركم بزاف على هاد البرامج، الله يخليكم. شكرا لك، مرحبا بك معنا. اختي انا بغيت نسول الدكتور، انا كنت ولدت سيزاريان ومن بعد 3 شهور جاتني واحد الانفيكسيون، من بعد مشيت درت تحليلات وداكشي ديال الخياتين ولقيتها مزيانه ولقيتها صفا، ولكن لقيت الملحه شويه طالعه عندي. عطاني الطبيب لي زونتيبيوتيك وداكشي، هبطت درت الراديو لقى عندي قال لي دي كالكير بحال حجيرات صغيورين، ولكن قال لي ماشي مشكل، من بعد غادا تشربي غير الماء وما تبقايش تاخذي الحليب غادي يمشي كلشي، ولكن ما خفت. نعم. العمر ديالك نبويه 27 سنه. واخا نجاوبوك نبويه ان شاء الله. شكرا لك وصلتي معنا. نمشيو ناخذوا خديجه كذا لان كتسنى هذه مده معنا على الخط من مدينه الدار البيضاء. صباح الخير خديجه. صباح الخير. مرحبا بك معنا. الله يبارك فيك. عافاك بغيت نسال الدكتور فين ما نمشي ندوز عند الطبيب داكشي كيدير لي التلفازه وكيقول لي ما عندكش واحد الكلوه وحده كاينه وحده ما عندكش. وانا غير اذا كنت غير جالسه عوجه على برجليا كيضرني الجنب ديالي. اشنو الجنب اللي كيضرك، على اليمين ولا على اليسار خديجه؟ على اليمين ديالي. نعم. اللي فيه الكلوه اللي مازال. داكوغ. ودابا بغيت زعما اشنو باش نحافظ على الاخرى، اشنو نبدا ندير؟ درتي شي تحليله؟ ما عمرك درتي شي تحليله؟ لا ما عمري ما درت لا تحليله لا والو. داكوغ غادي نجاوب. لا خديجه شحال العمر ديالك؟ 50 عام. 50 سنه. واخا نجاوبك ان شاء الله. شكرا لك انك تواصلتي معنا. كان اول سؤال ديال النبويه استاذ محمد الحليمي اللي في العمر ديالها 27 سنه، ربما هي الامر اللي خلعها قالت هذاك الكالكير اللي عندها، ورغم انه الطبيب طمئنها وقال ما كاينش تخوف منه، مع المده غادي يمشي. نعم. انا سولت على السن ديالها، وخاصه انا اقول انا السن فات السن 27 سنه، واقول انايا جميع الكائن البشري ولا جميع المغاربه ولا الناس كلهم ممكن يكون عندهم حصوات في الكليه وكيهبطوا هذه الحصوات هذو، لكن حنا اللي كنخافوا منه هو ان الحجم ديال هذه الحصوات هذو لما كيوصل لواحد الدرجه اللي كيكون فيها تدخل جراحي، اما تدخل مباشر ولا تدخل بالليزر. يعني هذه المساله هذه مساله موجوده يعني ممكن، لكن هي طمئنها
الطبيب ديالها، واكيد انها مساله عاديه، مساله موجوده. يقدر تمشي دير راديو تلقى واحد الحصوات بواحد الدرجه اللي هي بسيطه، الوغ ممكن انهم يحيدوا بعض الحاجات اللي خاصنا نديروا. اولا منها شرب الماء، ثانيا ممارسه الرياضه، ثانيا الابتعاد على الاعداء ديال الكليتين. علاش؟ لان التفرغ الكليتين خاصنا هو الحمد لله. انا اقول الحمد لله المغاربه والمسلمين عندهم واحد الشهر اللي سميتو شهر رمضان. هذا واحد المنفعه كبيره جدا. تخيلوا ان الناس، لان صوموا تصحوا كلمتين الناس كيداووا بهم برا، واخا هاد الكلمتين هذه الناس كيداووا بهم برا، واللي زعما لحسن الحظ ان عندنا هذا الشهر رمضان. واخا بعض الناس كيصوموه كما كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا درع، ولكن تخيلوا كل ما كانش هذا الشهر هذا، كل الناس اللي كي ربما كيقولوا حنا كنتعذبوا شويه في رمضان، راه كل ما كانش هذا الشهر هذا من ضمن المخاطر اللي غتكون ارتفعت تقريبا ب 80% هي المخاطر ديال الكليتين. لكن بالنسبه للكليتين لما كنعطيهم واحد الوقت الاستراحه، وشنو وقت الاستراحه؟ هو الصيام. داكشي علاش الرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا صوموا تصحوا وصوم التطوع. انا اقول ماشي غير صوم رمضان، صوم التطوع الاثنين والخميس، لان الاعمال ديال الانسان كتقدم الاثنين والخميس، هو الجانب ديال الاجر خداه الانسان. ثانيا الجانب الصحي مهم جدا، واقول انا الناس اللي عندهم هذه الحصوات ديال الكليتين يمشيو يمارسوا الرياضه بالدرجه الاولى، يشربوا الماء مزيان، الماء غير الماء ديال الروبيني، ماء عادي. سي با بان انني نمشي باش انني نروج لشي نوع ديال الماء، نشرب غير الماء عادي. الماء ديال الروبيني يكون معالج، لان هذا الدور ديال الناس اللي كيهتموا بهذا الماء، يعني اكيد انهم كيديروا الدور ديالهم. نمارس الرياضه ونصوم، يكون عندهم واحد الصوم الى قد يقدر الانسان انه يصوم هذه الايام هذه، لانها مهمه ومهمه جدا. الوغ بالنسبه للسؤال ديال الاخت خديجه، نعم السؤال ديال الاخت خديجه هضرات على انها عندها كلوه وحده كيفاش انها تهلا فيها. اولا انا سولت الا سمحتي نرجعوا نجاوبوا خديجه ان شاء الله. استاذ محمد الحليمي دائما في حلقه اليوم من برنامج صحه وسلامه فاصل اعلاني، راجعين مباشر من بعده، خليكم معنا. دائما علامات راديو الاذاعه القريب منكم في حلقه اليوم من برنامجكم صحه وسلامه، وحديثنا دائما على التغذيه وامراض الكلي مع الاستاذ محمد الحليمي، اخصائي في التغذيه الصحيه والحميه العلاجيه. ارقام التواصل معنا دائما عن طريق رقم 5080 هو رقم خاص بالتواصل معنا عبر رسائل الاس ام اس فقط. كنذكركم ما تنساوش في اول رساله ما تنساوش تكتبوا كلمه صحه SAHA، كتخليوا فراغ صغير مرفوق بالسؤال ديالكم للرقم 5080، والا ارقامنا الهاتفيه اللي هي 05 22 46 72 50 51 او 52 او 05 22 43 0009. كنا توقفنا استاذ محمد الحلمي السؤال ديال خديجه اللي في العمر ديالها 50 سنه، وكان التشخيص ديال الطبيب انه عندها فقط كليه وحده. نعم، اولا بالنسبه وقالت كيفاش تهلا في هذه الكليه، تحافظ على هذه الكليه ديالها. اولا انا سولت على التحاليل الطبيه. اول حاجه تكون عندها واحد التحاليل دوريه، تمشي يعني من بعد هذه الحلقه تمشي ودير واحد التحليله اللي قلنا الكرياتينين واليوري، تمشي على الطبيب ديالها، يكون طبيب عام، تقول له انا بغيت نشوف الكليه ديالي واش كتشتغل مزيان، واش عندها واحد الكفاءه جيده، ويمكن كيعطيها تحليله وتمشي كتشوف، يعني كتطمئن راسها بان هذه الكليه. انا اقول ان بالنسبه للناس اللي كيعطيو الكليه الثانيه ممكن انهم يعيشوا بالكليه وحده، يعني هذه مساله انسانيه بامتياز. الناس اللي كيعطيوهم كنهنيهم وكنشكرهم على هذه الصدقه الجاريه. علاش؟ لان مساله مهمه جدا انك تدير صدقه جاريه. ممكن انهم يعيشوا بكلوه وحده، وكيكون واحد التحاليل دوريه، تحاليل اللي هي باش تشوف الكفاءه ديال الكليه، وذاك الحريق اللي كيكون عندها ممكن انه ما يكونش في الكليه، واخا لان ممكن الناس اللي كيكون عندهم الحرق في الجنب ديالهم ممكن انه يكون في الامعاء، ممكن يكون في الماء الدقيق ولا الماء الغليظ. الوغ تمشي دير فحوصات باش انها تطمئن، لان الانسان اي انسان حس بشي حاجه معنات ان الجسم كيصيفط له واحد الاشارات، خصو يمشي ونحيدوا داك الفوبيا ديال التحاليل الطبيه ونمشيو ونديروا التحاليل الطبيه. الوغ بالنسبه للناس اللي كيديروا الدياليز، هذا المجتمع اللي في وسط المجتمع ديالنا، اولا ما محتاجينش العطف ديالنا وداك الشفقه، محتاجين اننا نشتغلوا معاهم. اي واحد شاف مثلا الناس كيعانيوا خصنا نشتغلوا معاهم، دعم نفسي. كما الانسان الا ما لقى ما يدير غير يدعم نفسيا هاد الناس هذوما. علاش؟ لانهم محتاجين، لان الناس كاينين اللي ما فحالهمش، اللي محتاج 3 الحصص على الاقل 3 الحصص ديال الدياليز في الاسبوع. الوغ هذه المساله مكلفه ومتعبه، يعني مكلفه ماديا
ومكلفه جسديا، لان الناس مساكن فاش كيخرجوا، وهذا الشيء حنا كنشوفوه لما كيخرج من لا سيونس ديالو كيخرج فيه واحد التعب كبير جدا، وللاسف ان من بعد ذاك التعب كيكون مضطر انه يمشي ياخذ واحد الترونسبور اللي هو 4 سوايع ولا 5 سوايع. هذه مساله زعما مساله تحز في القلب كما كنقولوا. وبالتالي هاد الناس هادو التغذيه ديالهم مهمه جدا. علاش؟ لان اولا كميه البروتينات، علاش قلت انايا مساله حسابيه بامتياز، لان حنا كنهضروا بصفه عامه، ولكن لما كندخلوا مع المريض كنحسبوا له شحال خاصو ديال البروتينات. الوغ باش كنحسبوا شحال خاصو ديال البروتينات كنحسبوا اللي كنسميوه حنا الكليرونس. شنو هي هاد الكليرونس؟ كتكون على حساب واحد العمليه حسابيه اللي هي عمليه فيها كيدخل فيها لاج، كيدخل فيها لو بوا، كيدخل فيها معاملات اخرى، كيدخل فيها الكرياتينين، كنلقاو هاد الكليرونس. الوغ هاد الكليرونس شنو هي؟ هي درجه كفاءه الكليه، يعني شحال الكليه ديالك مازال كتشتغل. الوغ بهذه الدرجه ديال الكفاءه كنعطيو حنايا البروتينات، لان البروتينات بالنسبه للناس ديال مرض الكليه خاصهم وما خاصهمش كميه كبيره. هذا هو التحدي، لان كاين بعض الناس كيقول لك خصنا نحيدوا البروتينات. هذا خطا كبير جدا. لا يجب ازاله البروتينات. كنعرفوا حنا الدور ديال البروتينات والاحماض الامينيه، تجديد الخلايا والعمل ديال الهرمونات وكثير من الاشغال اللي كاينه في الجسم اللي كتحتاج البروتينات، وبالتالي ما كنحيدوهاش، ولكن كناخذوها بواحد الكميه اللي هي مضبوطه. كذلك بعض المعادن وخاصه البوتاسيوم والفوسفور والصوديوم هادو كذلك، لان للاسف جميع الاغذيه الطبيعيه فيها بوتاسيوم، ودائما اقول الاغذيه الطبيعيه فيها بوتاسيوم اكثر من الصوديوم. يعني لما كنعطيو البوتاسيوم كنعطيو بواحد النسبه محسوبه لدرجه كبيره جدا. كذلك نسبه الماء، يعني اذا سمع المستمع الكريم فهم ان هاد الناس هادو كنتعاملوا معهم بواحد الطريقه دقيقه جدا، يعني دقيقه للغايه. حنا صراحه حنا كنحاولوا نديروا المجهود باش اننا نوصلوا هاد الناس هادو ما يكونش عندهم اعراض، ويجي يدير الدياليز ديالو وما يكونش عنده اعراض اللي هي ممكن انها تشكل له خطوره. لان مثلا نعطي مثال، غير ارتفاع لا كاليمي ولا البوتاسيوم ممكن انه يدير له مشكل على مستوى القلب، وممكن انه يفارق الحياه. علاش؟ لان البوتاسيوم بالنسبه لمرضى الكليتين، علاش البوتاسيوم والصوديوم والبروتينات والماء؟ لان هذه الكليه، وشوف سبحان الله، هذا العضو الصغير هو اللي كيخلصنا من هاد، واللي كينظم لنا الدرجه ديال المعادن اللي خاصها تكون في جسم الانسان، واللي كنتخلصوا من الشوائب اللي كاينه في جسم الانسان. كما قلنا حنا هي ديك الصفايه ديال الجسم. وبالتالي الناس مثلا مرضى القصور الكلوي كنمنعوا عليهم الشريحه، كنمنعوا عليهم التمر، كنمنعوا عليهم الزبيب، كنمنعوا عليهم المكسرات، كنمنعوا عليهم المقليات والمشروبات الغازيه، هادشي بدون نقاش. وكنعطيهم الماء بشكل جيد، وكنقصوا لهم من الصوديوم، لدرجه ان بعض المرات كنعطيو الحميه ديال ازاله الملح بشكل مباشر. علاش؟ لان كيديروا لي زوديم، ممكن انه يبقى احتباس ديال السوائل في جسم الانسان، في جسم الناس اللي كيعانيوا من تصفيه الكليتين. كذلك ما كنحيدوا لهم النخاله من الخبز. علاش؟ لان النخاله فيها نسبه عاليه من البوتاسيوم والفوسفور. والانتباه للسوائل، كنعطيهم بعض الاغذيه اللي ممكن انها تسبب العطش. علاش؟ لان نسبه الماء كتكون محسوبه، وبالتالي كنضطروا اننا نحيدوا الاغذيه اللي ممكن انها تسبب العطش ديالهم. هادشي بصفه عامه. لكن لما كندخلوا مع الشخص ونحسبوا له الكليرونس ديالو، درجه الكفاءه ديال الكليه، وكنحسبوا له نشوفوا له التحاليل الطبيه، كنضطروا اننا نعطيه واحد الحميه اللي هي حميه ودقيقه للغايه. واقول انا ادق حميه في علم التغذيه هي حميه ديال الامراض اللي عندهم القصور الكلوي، والحميه ديال مرضى السكري. نعم. نجاوب على السؤال ديال زهير من سطات، وصلنا به استاذ محمد حلمي على طريق الرقم 5080. هو اس ام اس. زهير كيقول في العمر ديالو 50 سنه، مدمن على شرب اتاي. يعني قال ما تتخيلوش الكميه اللي كنشرب ديال اتاي في النهار، الا ما شربتوش كيضرني راسي. واش عنده تاثير على الكليتين؟ اكيد ان شرب الشاي هو جميل. ماده الكافيين، كنقول ماده الكافيين هي ماده طبيعيه، الانسان لما كيستهلكها عندها بعض المنافع، ولكن في حدود الحاجيات.
كما الانسان لما ما يمكنش الانسان يشرب 5 لتر، الوغ هكاك جسم الانسان ما يمكنش انه نشرب واحد وهو كيعترف انه كيشرب كميه كبيره من الشاي، والشاي الرمز الثقافي في المغرب ما يمكنش نحيدوه، لكن الجسم الانسان هو مثلا 50 سنه الجسم ديالو كيحتاج 200 ملغ ديال الكافيين. 200 ملغ ملي كنجيبوها من 3 الكيسان ديال القهوه ولا 4 الكيسان ديال الشاي. اما يجي الشخص ويقول لي كنستهلك انايا بالدارجه ديالنا 2 براز ديال الاتاي، هادشي كنلاحظوا هنا. كيجي مثلا كتجي بعض الناس كيقول لك انا كنستهلك 3 ديال البراز ديال الاتاي في اليوم، هذا غير معقول، وبالتالي ما يمكنش نجي ونقول ان ماشي بدرجه كبيره على الكليتين، هي غادي يكون عندها تاثير اولا على الدماغ. علاش؟ انك تاخذ حاجيات كبيره من الكافيين، وممكن انه يدير لك واحد الخمول اللي هو على مستوى الدماغ، وانه اكيد انه غادي يكون دخل في الادمان. لانه وانا كنصحه اولا يمارس الرياضه، يبدل هذا المشروب بالماء، نحاولوا بالماء ونبعدو يستهلك واحد 3 ديال الفناجين ديال القهوه ولا 4 ديال الكيسان ديال الاتاي. هذه الحدود ديالو، والحاجه بدون افراط ولا تفريط، وهذه هي القاعده اللي خاصنا نتبعوها. معنا كذلك اس ام اس من عند عائشه من وجده كتسول، كتقول بالنسبه للعنب والكرموس الهندي واش عنده شي تاثير على الكليتين ولا لا؟ نعم، العنب والكرموس الهندي الناس اللي عندهم مرض الكليتين خصهم يبعدوا منه. داكوغ. الناس اللي ما عندهمش مرض الكليه خاصهم ياخذوهم. شي كنلاحظوا واحد الغذاء وشنو الحاله الطبيه ديال الانسان وشنو الحاله المرضيه ديال الانسان. العنب فيه احسن مضاد الاكسده موجود في الطبيعه، البيكوجينول. هذا البيكوجينول كاين في العظام ديال العنب. هادشي علاش كنقولوا للناس عافاكم العنب والزبيب خذوه بالعظم ديالو، لان الزبيب اللي كاين دابا في السوق كنحيدوا الشركات كيحيدوا العظم بواحد الطريقه كيميائيه. اصلا الماده اللي كنحيدوا بها هاد العظومه هذه هي ماده ما خاصهاش تدخل لجسم الانسان، وبالتالي العنب جيد جدا بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مشاكل في الكليه، وممنوع على الناس اللي عندهم مرض الكليه القشور الكلوي. كذلك بالنسبه للكرموس الهندي ولا الكرموس بصفه عامه جميل جدا. اولا فيه الياف غذائيه مهمه جدا بالنسبه للترانزيت انتستينال، يعني الانسان لما كيكون عنده واحد الترانزيت بشكل جيد، يعني العمل ديال الامعاء كيكون بشكل جيد، وكنعرفوا الاهميه ديال الالياف الغذائيه اللي كتكون فيه. كذلك فيه نسبه عاليه من الماء، وكذلك نسبه عاليه من المعادن وخاصه الفيتامين سي، وكنعرفوا حنا الفيتامين سي هو مضاد للاكسده، والجسم ما احوجنا الى هذه مضادات الاكسده. وبالتالي الانسان الا ما كانش عنده مشكل في الكليتين ممكن ياخذ هذه الفاكهتين اللي هي العنب يعتبر من ملوك الفواكه، يعني الزبيب والشريحه والتمر هذه تصنف ضمن ملوك ديال الفواكه. وكما كنعرفوا النجوم ديال السينما كذلك منظمه الصحه العالميه صنفت بعض النجوم ديال التغذيه، ومنها العنب، منها الكرموس، منها الشريحه، ومنها السمك، وهذه الاغذيه اللي هي تصنف نجوم ديال التغذيه. وجو بونس جو بونس انا دائما كنقول المستمعين الكرام عافاكم التغذيه مهمه جدا، وتذكروا دائما ان الداء والدواء في الغذاء، والمرض وارد والشفاء مطلوب، والوقايه خير من العلاج. واجمل كما كنختموا به دائما لقاءنا معك الاستاذ محمد الحليمي، اخصائي في التغذيه الصحيه والحميه العلاجيه. كنقول لكم الاوفياء موعد جديد ان شاء الله مع موضوع جديد كيهم الصحه والسلامه ديالكم في الحلقه ديال غدا يوم الجمعه، وكذلك هو موعد غادي يجمعنا مع الاستاذ محمد الحليمي. لكم اطيب ورق تحيه من